السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. إذا دائما مع التمارين الخاصة بتبسيط التعبير به الجذور المربعة، يعني بالنسبة للدرس ديال الجذور المربعة، la simplification des expressions contenant des racines carrées. إذا أول حاجة فين تنمشي نقلب في هذوك الأعداد اللي داخل جذر مربع. عندي هنا 28، عندي 63، وعندي لو نومبر 7. هاد 7 لو نومبر 7 هذا سي ان كاري امبارفي. هذا سي ان كاري امبارفي، مربع غير كامل. هاد العدد ما كيتبسطش، كيبقى بحال هكا. فين غادي نمشي؟ غنمشي هنا. اذا تتبان ليا هاد 28، هاد لو نومبر 28 شنو هو؟ يعني كاين هنا واحد المربع كامل، شنو هو؟ اللي هو 4 فوا 7. شنو هو 63؟ شنو هي؟ هي 9 فوا 7. اذا شنو تيساوي هذا التعبير ا؟ شنو تيساوي هذا العدد ا كيساوي 3 لا راسين كاري دو 4 فوا 7 موان 4 لا راسين كاري دو 9 فوا 7 بلس 2 لا راسين كاري دو 7. شنو غندير؟ غنطبق القاعده ديال جذر مربع ا. نعاود نكتبها: جذر مربع ا فوا بي شنو هو؟ جذر مربع ا فوا جذر مربع بي. شنو غادي تعطيني؟ تعطيني 3 فوا racine carrée de 4 fois la racine carrée de 7 plus 4 la racine carrée de 9 fois la racine carrée de 7 plus 2 la racine carrée de 7. اذا انا عرفت نكتب بهذه الطريقه، والا خصني نبسط مباشره. اذا مع المده غتولي تبسط التعبير مباشره بلا ما تدوز بهذه المرحله هذه. اذا كتساوي 3 مضروبه فاش؟ شنو هو هاد لا راسين كاري دو 4؟ هو 2 فوا 7. غتبقى عندي لا راسين كاري دو 7، حيت ميمكنليش نبسط هاد لا راسين كاري دو 7. ها هي غتعطيني هنايا موان، غتعطيني 4 فوا racine carrée de 9 هي 3 fois la racine carrée de 7. La racine carrée de 7 غتعطيني plus 2 fois la racine carrée de 7. اذا كنشوف هنا راسين 7 ما كاينه في الحدود بثلاثه. غادي ندوز المرحله ديال التبسيط. شنو غتعطيني؟ غتعطيني ايكال 6 racine 7 moins 12 racine 7 plus 2 racine 7. اذا هنا كتبقى التبسيط كندير قوسين، كندير جذر مربع 7. كنشوف هنا عملت بجذر 7 تبقى لي 6، هنايا كتبقى لي ناقص 12، هنا كتبقى لي 2. وملي تنحسب هذه راه تتبان لي عندي 8 ونقص منها 12 هي ناقص 4. اذا هذه تعطيني موان 4 غاسين 7. اذا هذا هو التبسيط ديال العمليه ا. نشوفوا مثال رقم 2. اذا عندي واحد التعبير هو ب كيساوي جذر مربع 6 مضروبه في جذر مربع 27 مضروبه في جذر مربع 2. اذا تنشوف هنايا ما عطونيش مجموع، ما عنديش زائد ولا ناقص، عندي كل شيء جداءات. اذا هنا شنو هي يعني كله كيفاش تبان ليه الفكره كيفاش غادي يبدا. اذا لابد نذكر ان هذيك القاعده اللي كنا قلنا ديال جذر مربع ا في بي كتساوي جذر مربع ا مضروبه في جذر مربع بي. هذه كملاحظه هذه راه ما كتنطبقش غير على عددين، ماشي بالضروره يكونوا عندي عددين، واخا يكونوا 3 ولا 4 ولا 5 دائما تتبقى القاعده صالحه. بغيت نقول الا كانت عندي مثلا جذر مربع ا في جذر مربع بي في جذر مربع سي، راه حتى هي كتنطبق على جذر مربع ا في جذر مربع بي في جذر مربع سي.
دابا انا في هذا المثال هذا الا بغيت نطبق هذه القاعده مباشره غنخدم بها. شنو غندير تساوي، غنجمع كلشي في جذر مربع واحد، لانه عندي جداء، لان عندي جداءات يمكن لي نجمعهم في جذر مربع واحد، وغتعطيني جذر مربع 6 مضروبه في جذر مربع 27 مضروبه في جذر مربع 2. وإلا حسبت هاد الجداء كامل، إلا حنحسب 6 مضروبه في 27 مضروبه في 2 غتعطيني جذر مربع 324. غنستعمل الكالكول غنلقى بان هاد 324 راه هو مربع كامل، اذا هنا غادي نشوف غندير لا راسين كاري دو 324 غادي تعطيني 18. اذا هنا مباشره غادي تعطيني 18. الا بغيت نخدم بطريقه اخرى، مثلا نفترض انني ما طاحتش عليا نخدم هذه الفكره، نقدر نخدم بطريقه اخرى حتى هي سهله. غندير ايكال غنبدل الترتيب، غندير جذر مربع 6 مضروبه في جذر مربع 2 مضروبه في جذر مربع 27. اما درت غير بدلت العوامل، الترتيب ديال العوامل هادو. الا جمعتهم شنو غادي تعطيني؟ غتعطيني جذر مربع 12 ياك مضروبه في جذر مربع 27 كتساوي شنو هي جذر مربع 3 جذر مربع 12 هي جذر مربع 4 في 3 اللي هي 2 جذر مربع 3 مضروبه شنو هي 27. كاينه 9 هنايا، اذا تعطيني 3 في جذر مربع 3 هي 3 في جذر مربع 3. اذا عندي جداءات، اذا تنضرب العدد في العدد شحال تعطيني 2 في 3. اذا ضربت هادو تعطيني 6 مضروبه في جذر مربع 3 مضروبه في جذر مربع 3. شحال هي جذر مربع 3 في جذر مربع 3؟ عندي واحد القاعده تقول لي الا كان عندك جذر مربع ا مضروبه في جذر مربع ا راه هي ا. اذا عندي جذر مربع 3 في جذر مربع 3 هذه كلها غادي تعطيني 3، وهذا راه هو العدد 6، وبالتالي 6 في 3 اللي هي 18. اذا نفس النتيجه. نشوفوا مثال اخر يعني فيه سي هو كيساوي جذر مربع 5 جذر مربع 2 ناقص 3 جذر مربع 32 زائد 3 جذر مربع 8. اذا اول حاجه قلنا شنو تندير هي تنمشي الاعداد اللي كاينه داخل الجذر مربع واش يمكن ليها التبسط. هذا العدد 2 مربع غير كامل، هذا سان كاري امبارفي اون نو بو با لو سامبليفيي، ما يمكنليش يتبسط هذا العدد هذا. عندي موان 3 راسين 32، هذا لو نومبر 32 هذا 32 سي ان برودوي دو دو نومبر، سي ان برودوي دو 16 فوا 2. هاد 8 هذا شنو هو؟ هذا سي ان برودوي دو 4 et 2. On va remplacer 32 par 16 fois 2 et on va remplacer 8 par 4 fois 2. هاد l'expression غادي يعطيني 5 racine 2 moins 3 racine de 16 fois 2 plus 3 racine de 4 fois 2. إذا ديما عندي القاعدة اللي كنعرفها جذر مربع أ فوا ب كتساوي جذر مربع أ فوا جذر مربع ب تساوي 5 جذر مربع 2 ناقص 3 هاد جذر مربع 16 غادا تخرج غادا تولي 4 في جذر مربع 2 زائد 3 مضروبة هادي غنطبق القاعدة غتخرج غتولي 2 هي 2 جذر مربع 2. غنحسب دابا عندي 5 جذر مربع 2 ناقص 3 في 4 هي 12 ها هي يعني 12 جذر مربع 2 زائد هاد 3 في 2 هي 6 جذر مربع 2. غندير تساوي هنا راه بحال غادي نعمل بجذر مربع 2 شنو غتعطيني؟ اذا هنايا خديت جذر مربع 5 جذر مربع 2 هي هادي، اذا بقات عندي 5 هنا بقات عندي موان 12 هنا بقات عندي بلس 6 est égal
اذا عندي هنايا هي 11 موان 12. 11 موان 12 اللي هي موان 1، سيتادير موان 1 موان 1 بلا ما نكتب 1 موان racine 2. Donc c est égal à moins racine 2.